ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال سيدنا وأميرنا أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن إشقام قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمار بن كعكة عن أبي زرع عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.